بعمل متصلخ يا أخت قح قرايا بس ما لمتى سرعتي تحزي بقى تحجز نحلي دلخي دمز تخون نحلي دلخي سرعة تحزي عفة تحزي لمتى ستتصرفي واي هزبيتان سلام خورت اختتلتي مين أخم دحندخم يعني دحني كسابير مسكين بدن أخمو سلامكم بزح ترفي بللي مين أخم مين نصرح كل سلام له بقى أنا كل سلامي كسابير مسكن بدن أخمو سلامكم بزح ترفي بللي مين أخم نحن دخم قرامين نوريد قرامين قبركم له بدن أخمو سلامكم بزح ترفي بللي إن تأكل كدلي وقرايا مالتي واي سرعة باعي نوريا يموت له منكي رايات أميات سكاب رايات حسن أميات تلخسي من للمنكي وعد خمسوسي من للمنكي لم تينق نحن حد زي اتننا قرو نقر لم تيلي نستوعل تقروايت أمي قمال تبكان كعنتو رايات أمي منامن تلخسي رايات أمي سي مع الساعة يموت له منكي لم تيو حد نقر توزح لخيو مالتي بدعنا توزح لخيو مستوعب كاد لي احنا حدقزي تهامت باللخي تهامت الناقر لخي اتتكنت الناقر ينقرسي يخفدو ويستككلو الزنوسي مستوعب سياد اللي يوم مالتي زحفتي ايش خامنا مسألخي تغدد ندحوين خجل لنا قالوا على خلال تزتك نقر من نقار هي باللخي سجمر هزوي او طورنة ساعات الى عملت امي طورنة ندحلي لسلام دحرها اليوم خلو حزل تقول لنهتي حرسو زور لبل عسبي حز تقول لنه مالتي تقرنة النحلي لسلام دحرها اليوم هزبي ولا دخلت له تدخل لك بلعيو مالتي ادخلت او قارئو زرو او قارئو ادخلت حملو ولا ولا كبلعي مالتي تحزبي لقولو حزتايو طورنتي مالتي طورنت جن هم لبخات زرعي تخيل هم لبخات انقساقسي تخيل هم لبخات نقدي تخيل او العلو لليوا يو نورت لا تورر كفتو مواقع لا توررو طرايم لا توررو يو بحرستي لمزنسي بزح شجر الى قط امه مالتي يدام كل جزي حرستي طومي يفلتي حرستي نرايه خنا تقرايم كان كتأمي ويا اللي نقاري لا شطيو مالتي حرستي سروا على حرسوسي لنقاري لا ركبي لا شطيو لمحددر مالتي سلازي يتنزرو نقري مستخالسي انهنا اتل صرحنا يبيدو ستاهم لولو قدمي بوست موالنا سيدقنا من باب سننا مالتي انتي مدمات سننا مالتي سلازي نستوعل نناقرو نقرنا كافنا الوز قالت سي نستوعل اللي واي نتنقق اللي يقبعنا نقا قحت لنا سحنا بيدوسي مسرحي ولناي مالتي نالم تايخي نقا لتستكي واي نقا نحفركي بيدو تاتسي تناقر لخ بقى خال خوو بقى قرايا منامن هم تهالخسي اني الفلد اني البخ حلف بقى وا اين رايا طمي اين رايا قمال اين رايا توكان سخدامي افدستي ارقين وا لمتى يخن حد نخنسي بقى اللي بعد خنت زارو خنسي لسب حما انا قرت الزرباي خنت مكره طومي سي مازي موصلو منكي اش طومي اين هزبي خصل رداخي انا كو رايا لا رد اخو نور انا كنت قروي لا رد اخو نور تلي استخدم مني خلا رد اخ نور خي من طومي لا لمنك نورو من يتوكان من يقمال من يرسح واسخبا زي رسح افخي زقمال افخي وزي يقمال من حس استخليو وا كم سرسي نور كي لمتى يخي اش خامله مصلخ تزاربي نقا واحد ليك دوغميه نغر هم لب خصر قالي توصي حز تشكو اخي ناتناغر خي استاي واغن وسكي وصي بالي وصما صرغا خدي اتغني يا اخي دو حد افو خيو هذا افكوس خليه خدامي حز هم لب خي تغراي خونه من قسقساي تخليه توصي يا هم دن اخي فلطي سلازي او دن اخو خوينكوس خليه وخدامي
حزسي حزب استاجبركي حزب استاجبر اللي تصرف حزب تاي وصحكي تاي الوصحكي تقراي يخون رايا يخون تاي بوصحك تزوي تاي قوركي نعي خاف انه حجزني نعقرسني نعطميني نعو ما عدق لي سام نعدق لي قوم لن اخو تكون انه لولا كسب هدو ارى اسكي استوعلي مجمرات نقر لخي نقر بس معهم مستوعلي وهدأتيكو عدلي له حزي حزبي ابطميتي ادنوتي اب شجر ادنهم نودو اندحر عقم هالي كتحجزي اندحر عقم لي الخلال افخ حسخ اشتو للامي حزبنا من اسمي بيت يبلخي قوم ماليو دوغال ايتوكان الا بالخي وصخيتا ناسي واي حزبي تصرف يزورايا استغراوي تصرف قد مي بيت يبلخي رايا ين رايا موزيلو من كاين رايا يقوم مالي توكان خوينا حنا رايا قوم مالتي يخلنا قوم مال صخدام قوم مالتي يخلنا حنا رايا مالتي كول رايا طومي موزيل منكي لرد اخي نغير يبلخي رايا كون رايا كون رايا نا يخوني اكا وقت غراوي خلد رد اخي نغير يبلخي يفتنا على الخمالتي كان لا رايا سر وقت بصح رايا يتفلطيو ስለዚህ كأفخت وصيو قالاتي تناغريه قالاتي مستوعل النهكي مالتي بقى كل جزي سي انا خالخو خي حد شعتم حلفت تصرفي حد شع لزوم سوي تيك توكر تصرفي حد شع سوي يوتيوب تصرفي حد شع زوم فيسبوك تقم تصرف ديتو تصرف يو سوي اللي خسي جمر مالتي بقى انا سي فولت انا سي خولي كل ነገር سي دانا دمصني يختبل قرايا مالتي تككل يخوني لدمصك لي كل سخت ناغر خيسي لدمصك لي مخنياتو حد سب كدمصك እንደሆነ ትክክለኛ ነገር ይዋይ እቲ አው መሬት ልንሆ ነገር እንደተናገር خيو تسبك امنك ይዋይ ከደምጽክ ይልخلዳሚ እሽኺ እስዲ ሆን ነገር ተናገር እንደሕር ኮይን ኺ አዳማጺ ይብልኺ ማለት እዩ እና ለምንታይ ለህዝብ ላخፍ ነገር ለህዝብ እንትን ድብል ነገር ሲ ድምንታይ ከፍ ቃላት ተናገሪ እርግጠኛ እዛ ቪዲዮ ዛ ነገ ጓት ይቅርታ ትጠይቅላ ይኹም ማለት እዩ እዛ ቪዲዮ ዛ ነገ ጓት ይቅርታ ምትጠይቅላ አነ እርግጠኛ ሹርየ ማለት እዩ ዋ እሽኹ ክትለጥጥኺ ጡሚ ይርሑ ከማዚ ትግራዋይ ጸጉ ተሐድር ከማዚ ራያ ጸጉ ተሐድር ዋ ተኾኒ ጸጉ ተሐድር ጸጉ ባል ሐድር ነውሩ تتقاسمو تقونو تموتشو بلا تقمط نورو حزي ግን ጦርነት ስለልኾነ ጦርነት ማለት ዓዲ መውደም ህዝብ መውደም ለህዝብ አይምቺ ጦርነት ማለት حسب ጦርነት ይትሳቂዩ ላቲ ይውሉ ትንገላትዩ እንዴ ነገር ኮሮና ክባል ጦርነት ክባል ህዝብ ትጎዱ ኢዳሚ كم عزي ህዝብ ይቆማል ተኳን ይኮን ለምን ለሐደረ ነው ሶርሒ ለሐደር ህዝብ ትግራይ ይኮን ህዝብ ራያ ሶርሒ ለሐደር ራሚ ጡምያ ይኮን ለምን ለሐደር ይኮን ህዝብና ሰርሑ ሓርሱ ነውግዱ ለሐደር ሰብ ህዝብና ማለት ይድል ምን ይዋይ ገጽቱ ወድ ሐደር አይኮን ጦርነት ለለድን ነው ይብኹል ይበቃ ጦርነት ሓደ ነገር ጦርነት ተባለ ጦርነት ለዓልሎ ህዝብ ሰላም ሐምዲ ያግኒ ሃሩስ ሐምዲ ሐድሪ ጸጉ ሐምዲ ሐድሪ ተፈለጠ ጦርነት ማለት እዩ እንድሕር ላይ ሆነ ግን ጦርነት እንድሕሊለ ግን አየን ህዝብ ለማን ኮይኑ አየን ህዝብ ጡም ኮይኑ አየን ህዝብ ረሳሕ ኮይኑ እና በጣም ንጸዊ ቃላት ይናገሩ ከአፍና ልውጽ ልሳና ነስተኻኽልንና ማለት አነ ታይሉልሁ ታይል ዘረውልሁ ታይል ኾንልሁ ብና ምስተዋል ይግበና እሽና ምናም ጸልና ንናገር ሚብት ይብልና ማለት እዩ ስለዚህ ናይ ምሕጋዝ ዓቅም እንሕሊው ለኸ ናይ ምሕጋዝ ዓቅም ይብልይ ትብሊ ትኸልላም ህዝብ ታናእሲ ህዝብ ትጸርፊ በጭራሽ ልፈቀደልህ ሰብ የለ ነንፈቀደልህ ህዝብ ትጸርፊ ታናእሲ ማለት እዩ ዋ ኖር ኮይ ተናገሩ የነገር ባስተውዕሊ አነ ፈልጥኹዎ ባይት በሊ አነ ኻልኹዎ ባይት በሊ ተናገሩ የነገር ባስተኻኽሊ ለምታይ ተናገሩ የነገር አይተስተኻኽሊ ካፈል ወጽ ዘርዋ ለምታይ አይተደምጽ የቲ ቪዲዮ ቅድሚ ፖስት መዋልኺ ለምታይ ተደምጽ በጣም ጌጋ እዚ ነገር ዝ ማለት እዩ حزለ ዛ ቪዲዮ ዛ እርግጠኛ ነገ ጓት ይቅርታ ምትጠይቅላ እርግጠኛ ሹርየ ማለት እዩ
ምክንያቱም እቲ ምንም ዘይገበረ ህዝቢ ኢኻ ያፃረፍለኽ እዩ ምንም ዘይበደለ ህዝቢ ኢኻ ያፀርፍለኽ እዩ ህዝቢ ራያ ህዝቢ ትግራይ ኢልካ ያፀርፍለኽ እዩ እንታይ ገበረክ እንታይ በፅሐኪ ዝበፅሐኪ ነገር የለ ዝገበረኪ ነገር የለ ለመነኪ ነገር የለ ላጉረስክዮ ነገር የለ ዝሓገዝክዮ ምስኪን የለ ዝሓገዝክዮ ምንም ነገር የለ ምንም ላሕለፍ ወላ ሓንቲ ቅርሺ የብልኺ እቲ ህዝቢ ሽይ ክትፀርፍለኽ እዩ ዳሚ ምንም ዝገበረክሉ ነገር የብልኺ ከይድኺ ትግራይ እኳ ዝኩላ ኢቱብና ስራሕኺ እስኪ ሓደ ምስኪን ከጉርሶ ሓንቲ ሽሕ ብር በዕል ሓገዝ እያ ነብራ እስኪ ንሓደ ምስኪን እስኪ ድራር ምሸት ክበልሉ ምሸት ብኸ ይትፈልጢ ከይድኺ ግን ብና ህዝቢ ክላ ሸቀጥ ክነበርኺ ኢቱብ ክላ ዓበኺ ኢቱብ ክላ ስራሕ ክድነበርኺ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ልዕሊ ዝለለስ ህዝቢ ራያ ቆማል ትግራዋይ ተኳን ጦሚ ረሳሕ ይዋይ ዋ ስርዓት እባ ተልጎርክሉ ትመስሊ ኣየኑ ተጸገሚ ድኻፎይ ኣየኑ ልሃብ ክትመስሊ ዋ ስርዓት ምግባር ለድለዩ ግን ስርዓት ግበሪ ጓራያ ማለት እዩ ኣፍኻ ሓዝልና ሓጋዙ ድምፂ ምዃን ሕዱግየዋ ኣፍኺ ግን ሓዝልና ማለት እዩ ንሓወቲ ማዕረይ ቪድዮ ሸር ላይክ ኮሜንት ናገበርኩም ኣበራትዑኒ ቤተሰብ ይኹንኩም ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ሁኑ ይቀኒለይ